نحن شمس لا تغيب، لو دعا الداعي نجيب، نرجع الحق السليم، ننصر الأقصى الحبيب. فيه خير الخلق صلى، إنه نعم المصلى. مهبط الوحي الأمين، مبعث للمرسلين، قبلة للمسلمين، مبتغى للفاتحين. فيه خير الخلق صلى. السؤال الخامس: ما هي المساجد التي تشد إليها الرحال والتي لا يدخلها الدجال؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. استمعنا معكم إلى سؤال هذه الحلقة، السؤال الخامس: ما هي المساجد التي تشد إليها الرحال، وما هي المساجد التي لا يدخلها الدجال عندما يظهر في آخر الزمان؟ هذا السؤال للإجابة عليه من شقين. الشق الأول أن النبي عليه الصلاة والسلام أخبرنا كما في حديث أبي هريرة في الصحيحين قال: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: المسجد الحرام، ومسجد الرسول عليه الصلاة والسلام، ومسجد الأقصى. وهذه الخصوصية لهذه المساجد تؤكد الارتباط الدائم والمستمر في الجانب الإيماني والجانب التعبدي والجانب الشرعي بين هذه المساجد ال3. ومن جانب آخر نستنبط حكم مهم، إلى أنه لا يجوز الارتحال والسفر بقصد العبادة من مكان إلى مكان إلا إلى هذه المساجد ال3. وهذا فيه فضيلة عظيمة لهذه المساجد لتحقيق العبودية لله سبحانه وتعالى فيها. فعدم شد الرحال إلا إلى هذه المساجد فيه استحباب التعبد وأداء العبادة لله سبحانه وتعالى في هذه المساجد دون غيرها، وهذه خصيصة ومزية لهذه البقاع، ومنها المسجد الأقصى. لذلك عمل كثير من الصحابة والعباد والتابعين والزهاد والوعاظ إلى شد الرحال لهذا المسجد والتعبد فيه. أما ما يتعلق بالشق الثاني من السؤال، عندما يظهر الدجال في آخر الزمان، وهو أعظم فتنة عرفها التاريخ منذ خلق آدم إلى قيام الساعة، كما أخبر بذلك عليه الصلاة والسلام. وأخبر النبي عليه الصلاة والسلام كما في مسند الإمام أحمد وصححه الألباني في السلسلة الصحيحة أنه يخرج ومعه جبال من الخبز وأنهار من الماء، ويبقى 40 صباحا، ويأتي الدجال ويقصد المدينة. لماذا؟ لوجود النبي عليه الصلاة والسلام فيها، إلا أنه لا يدخلها. فسأل رجل من الأنصار: أي الأماكن التي لا يدخلها الدجال؟ فقال عليه الصلاة والسلام: يبلغ سلطانه كل منهل، أي كل طريق، إلا 4 مساجد. ذكر الكعبة، ومسجد الرسول عليه الصلاة والسلام، والمسجد الأقصى، والطور. هذه المساجد تكون في هذه الفترة العصيبة، في هذه الفتن العظيمة، تكون حرزا للمؤمنين ومحل إيمان وأمان لهم، إذ يقصدها المؤمنون هربا وفرارا من هذه الفتنة العظيمة، فتنة الدجال، عندما يأتي من خراسان خلة بين الشام والعراق، ثم يتبعه عيسى عليه السلام ويدركه أين؟ يدركه في فلسطين، في تلك الأرض المقدسة المباركة، فيقتله فيها عيسى عليه السلام، فتكون نهاية الصراع بين الحق والباطل على هذه الأرض. فهنالك دلالة وإشارة مهمة جدا لهذه الفائدة، أن الدجال لا يدخل هذه المساجد، إذ تكون هذه المساجد في وقت الفتن
هي مأمن للمؤمنين وحرز لهم من الفتن، وكذلك تكون هذه المساجد بعيدة عن هذه الفتن ولا تدخلها في تلك الأزمنة العصيبة التي يظهر فيها الدجال. لذلك هذه فائدة مهمة وفضيلة إضافية لهذه الأماكن مع المسجد الأقصى. أما الطور فهو مسجد قد درس، وقال بعض العلماء أنه الطور الذي أقسم الله سبحانه وتعالى به في كتابه العزيز. إلى أن نلقاكم وسؤال جديد وحلقة جديدة، نترككم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن شمس لا تغيب، لو دعا الداعي نجيب، نرجع الحق السليم، ننصر الأقصى الحبيب. فيه خير الخلق صلى، إنه نعم المصلى. مهبط الوحي الأمين، مبعث للمرسلين، قبلة للمسلمين، مبتغى للفاتحين. فيه خير الخلق صلى، إنه نعم المصلى، إنه نعم المصلى.